مساء الخير عليكم. معلش اتأخرت عليكم الفترة اللي فاتت، ما نزلتش فيديوهات، وسامحوني وانا اسفة على التأخير على الأسئلة اللي جات لي وانا ما ردتش عليها. النهارده هنتكلم على الاندرتون بتاع البشرة. ازاي تختاري الفاونديشن بتاعك، لان جالي رسائل كتير من بنات اشتروا فاونديشن براند ماركات يعني، وحاجات عالية في السعر. لا الفاونديشن مخطط، لا الفاونديشن مجير، لا الفاونديشن ازرق بعد فترة لما حطيته، لا الفاونديشن مش لون بشرتي لما اختبرته على ايديا. فالحاجات دي كلها ان شاء الله هتلاقي لها رد معايا في الفيديو ده. اول حاجة، اللي عايزة تسمع للنظام الاندروتون في البشرة وتكمل معايا. البنات بتشتكي بتقول يا ابله نجلاء، انا بشتري الفاونديشن غالي وبدفع فلوس كتير والفاونديشن مش ظابط معايا، عامل رمادي تحت العين، مخطط مجير. طبعا عشان هي مش عارفه يعني الاندرتون بتاعها يعني ايه. الاندرتون ده اللي هو البشره، تمام؟ هنقسم كلمه اندر لوحدها وتون لوحدها. المفروض بالإضافة إلى إن المفروض تكوني عارفة إن البشرة دهنية، البشرة جافة، البشرة مختلطة، البشرة يعني محتاجة إيه. الحاجات دي يعني الفاونديشن بنختاره من هنا، من خلال كل حاجة خاصة بالبشرة. يعني بتجيلي عروسة بشرتها دهنية غير اللي بشرتها جافة غير اللي بشرتها مختلطة. الاندرتون طبعا بتاعها، طبعا الكلام ده احنا ما بنقولوش للزباين يعني، بس طبعا طالما انسألت لازم اجاوب. انا العروسه بتقعدنا لها ما بتسألش لان هي مش عارفه، لان العروسه بتبقى مش على درايه كافيه بالبشره بتاعتها، تمام؟ يعني ايه تون؟ التون ده البشره، التون ده يعني لون البشره اللي انت بتشوفيها في المرايه. يعني انا بقوم الصبح كده ابص في المرايه، النهارده انا لون بشرتي النهارده ابيض، لونها قمحاوي، لونها بيج على اصفر كده. ده التون. الاندر تون اللي هو اللون الجلد اللي تحت الجلد اللي احنا ما بنشوفوش. دي بتبقى حاجه داخليه تحت الجلد. ازاي هتعرفيها؟ انا وقت كل حاجه هقولها لك خطوه خطوه. ازاي احنا نقدر نعرفها؟ من خلال ان مثلا انا كخبيره تجميل انا فاهمه اللي هتروح تشتري الفاونديشن بتاعها، او اللي هتشتري الفاونديشن او هتختاره ازاي، وهقولك ازاي تختاري او تعرفي ازاي لون البشرة اللي تحت. هقولك دلوقتي خطوة. لما تقفي في الشمس بقى بتبين لنا الحاجات اللي هي البشرة، اللون البشرة الداخلي. تقف في الشمس مثلا تلاقي البشرة بتاعتك قلبة على احمر، قلبة على ازرق، دي كده البشرة اسمها بشرة باهتة. لما تكوني واقفة في الشمس وتلاقي البشرة من هنا كده ذهبي او على اصفر، اللي هي بيسموها البشرة الورم، دي بتبقى بشرة دافية. طيب لو لقيتي بقى ميكس اللونين مع بعض، او فيها بنفسجي او فيها اخضر وازرق، دي البشرة المحايدة اللي هي الطبيعية، تمام؟ طيب افرض انا بقى مش عارفة برضو اشوف في الشمس، مش عارفة اخرج في الشمس، مش عارفة اعرف في الشمس ان ده كده اللون البشرة عندي. في حل تاني انا هقول لكم عليه دلوقتي، من خلال العروق، تمام؟ من خلال العروق يعني ايه؟ اللي هي من هنا كده، تمام كده، العروق اللي هي دي كده، العروق اللي هي دي هضغط عليها كده ضغطة جامدة، تمام؟ لو بانت زي ما انا قلت البشرة اللي هي الباهتة، هي بانت لك حمراء ازرق، طبعا الحمار مع الزرق بيكون طبعا العروق مختلفة عن البشرة اللي هي بنقف بيها في الشمس. دي كده البشرة الباهتة. لو ادالك بقى اللون اللي هو على اصفر شوية، دي كده البشرة الدافية. لو ادالك ميكس الالوان، هي دي البشرة المحايدة اللي هي البشرة الطبيعية. من خلاله بقى لو انت بتشتري الفاونديشن من خلال حد هو مش عارف يبيع لك الفاونديشن، انت خلاص تكوني كده على درايه انك تعرفي تشتري الفاونديشن بتاعك. انا كميك اب ارتست بعرف لون البشره مع لون الفاونديشن نشتغل عليه، لان بيجي وقت كده مش يجي مثلا عروسه يقولك، كان في عروسه بعد ما اتعملت الفاونديشن بتاعها بعد شويه لونها، يقولك بعد شويه
لون العروسة ازرق، العروسة قاعدة على في الكوشة لون الفاونديشن عندها ازرق. ده علشان الميك اب ارتست ما اختارتش لون الفاونديشن كويس للبشرة بتاعتها. طيب ليه بقى الموضوع ده معقد بقى وتقيل وكتير كده؟ اللي معقده ان هو لازم نفهم ان احنا نحط الحاجة مناسبة لبشرتنا، ما يبقاش احنا بنشتري الحاجة وخلاص على كده وتترمي في الارض. طيب اختار بقى الفاونديشن ازاي؟ البشرة الباردة نشتري الفاونديشن بتاعها اللي مايل على بينك شوية. طيب البشرة الدافية بتبقى الفاونديشن بتاعها اللي على اصفر شوية او على بيج. البشرة الطبيعية بيكون ميكس الوان. الفاونديشن تحسي كده لما تحطيه على البشرة عندك. طبعا احنا غلط جدا اختبار الفاونديشن على الايد، لان المسام هنا مش زي المسام هنا. البشرة. طيب احنا دلوقتي اللي قلنا ان غلط ان احنا نجرب الفاونديشن هنا، لازم الفاونديشن بتجرب على الوش على طول. طب انا دلوقتي البشرة قلنا اللي هي المختلطة او الطبيعية بيبقى مايلة على بينك واصفر مع بعض في الفاونديشن. في حاجة كمان، يعني الناس اللي بتروح تصيف كده، تروح المصيف، لما تكوني قاعدة على البحر او نزلت المية، لو بشرتك احمرت واتحرقت، كمان دي بشرة باردة. لو البشرة عندك اخدت لون على طول وما اتحرقتش، دي كده بشرة دافية. طيب البشرة بقى اللي هي الطبيعية هتديلك ده مع ده، هتاخدي البارد مع الفاتح، اقصد هتتحرقي وتاخدي لون تمام. فاحسن ما تروحوش المصيف، عشان انا بقالي سنتين ما روحتش وزعلانه، فانتوا كمان خليكم ما تروحوش. انا واحده من الناس لما بروح المصيف ما بنزلش الميه، برجع كل ده احمر. لا لا، انا بهرج معاكم، روحوا واتبسطوا واتفسحوا، بس ما تنسونيش لما تروحوا كده تقولي بقى تجيبوا لي شويه ميه معاكم تمام. طبعا احنا في الشتاء، اللي هيروح يصيف في الشتاء هيروح شرم، هيروح الغردقه، مش هيروح جمصة ولا راس البر. بخدوني معاكم. يا رب اكون فدتكم، يا رب اكون خفيفه عليكم في الفيديوهات. و... ولو في حد بيستنى معلومات انا بقولها، سامحوني ان انا اتاخرت عليكم. لكن لو الفيديوهات بتاعتي ملهاش اي لازمه معاكم، معلش، هي ممكن تفيد ناس. لو الفيديو مضايق حد ممكن ما تتفرجيش عادي، ما فيش اي مشكله. و... وانا سعيده بيكم، وكل سنه وانتم طيبين، وانا في انتظار اي اسئله هرد عليكم ان شاء الله. مع السلامه.